be the plan, that's what they call me. Gonna stack and never be lonely. هلو كبيدات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير. المهم انا كنبدا معكم الفيديو من السحور. فدابا انا جالسه كنوجد السحور ليا ولولدي. ولدي درت له لي بات، انا درتهم يسخنوا هنايا في الميكرووند. بغى لي بات فدرتهم له بصوص هكا بولونياز مع الفخوماج هذا نديرو. وانا صراحه البنات والله العظيم مني دخل رمضان تسحرت فيه جوج ديال الليلات بالفلان وسلو، من بعد ما بقيتش تسحرت. ولكن اليوم تشهيت الطورتيه، ولكن ماشي الطورتيه اللي على حقها وطريقها، المهم الطورتيه ديال الزربه وصافي. غنوريكم شنو درت هنايا. شويه ديال البطاطا مقطعه هكا مربعات قليتها، فغادي نديرها سميتو بالبيض. المهم قليتها الصراحه، درت 3 ديال البيضات، ولكن ولدي كلا لي فيها النص خلى ليها 2 حبيبات. المهم درتها هنايا في مقله في شويه ديال الزيت، وغادي نزيد عليها سميتو، غادي نزيد عليها البيض هكا. ها هو هنا ما عرفتش كيبان. درت عليه مليحه والابزار. صراحه الطورتيه انا كتعجبني اللي كتكون بالبصله ومعدنوس وبطاطا بزاف وبيض بزاف. هذه هي الطورتيه اللي كتحمقني. فالمهم دابا انا درتها على الخفيف وصافي باش غادي نوجد. صراحه شهيتها وانا كتعجبني فريمون، كتعجبني بزاف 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 لا طورتيه. قلت غادي نديرها في السحور، نسحر بها اليوم. المهم غادي نخلط هاد البويضات، غادي ندير واحد شويه ديال الفرomage هنايا في البيض. فوالا، وغادي نخويها على هاد البطاطا اللي عندي هنايا. Non, c'est pas pour toi, les pâtes, c'est pas. فوالا البنات، ها هو الطبيصل ديال لي بات. غادي نخشيلو في الميكرووند، ما نحطوش دابا حتى طيب هاد الطورتيه، وعاد غادي نحطها. غادي نوجد هذه راه 2 ديال الليل. المهم هادشي على خفيف ظريف. الفريت وجدته قبايله صراحه مور الفطور، ولي بات هي سلقتها مور الفطور، قلت باش تبقى ليا واجده. المهم حيت صورت معكم الفيديو ديال البارح وراكم كشفتوا راني كنت ساليت معكم الفيديو في الحمام. شوفوا البنات الماسك اللي ديال الكولاجين، شفتوا كي كيرد الوجه، كيعطيك واحد النضاره. واش وجهي ديال دابا هو اللي كان قبيله كان كاشف بات كيعطي فريمون واحد النضاره. نتوما الا لاحظتوا شعري راه مازال فازك. كنت ساليت الماسك وجلست، قلت لكم غادي نبدا شويه في المونتاج الفيديو ديال البارح، ساعه ما قدرتش. دابا الكبيدات جا وقت المواعن اللحظه اللي ما كنحملهاش، ما كنحملش المواعن عباد الله. بلوس كديري غير شويه زعما الماكله، كديري شي حاجه خفيفه تما فين كيكون عندك فريمون تماره ديال المواعن. المهم غادي نغسلو دابا المواعنات باش ما يبقاوش ليا الصباح. انا ما كنحملش نعس ونخلي المواعن ديال الكوزينه الا فريمون كنت مريضه. الا خليتهم سيك راه فريمون كاين شي مشكل داكشي علاش خليتهم. اما عاده ما كنخليش كاع المواعن يباتوا ليا في لابابو ديال الكوزينه، خاصني نغسل كلشي. اون بليس الكوزينه عندي صغيره، دونك الا مشيت حتى خليتهم بليس شنو غادي في الصباح، فغتولي المواعن واصلين حتى لباب الدار داكشي علاش كنغسلهم. دابا غادي نغسل هاد المعانات وعاد داك الساعه
غادا نمشي نجلس فراحتي. الله يا البنات، الله يا ربي، ملي كتجلسي كتحسي براسك بالراحه، كتحسي بالراحه. المهم بعد ما تسحرنا غسلت دوك المواعن، جمعت الصالون شويه، واخا انا عارفه راه غدا غادي نوض، واصلا هذه كتفيق دابا قبل مني، كتنوض كتخرج من البيت قبل مني، فمني كنوض والله يا البنات اللي كنلقى الصالون هي مازال فايقه. وتخيلوا معايا عباد الله هاد البنت راه ما كتنعش مازال فايقه. شوفوا شنو اليوم خلاتني ندير، بقات تبكي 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 على لابوسيت. المهم البنات اللي كانوا كيشوفوا بنتي معايا شحال هذه كانت عندها اون بوسيت واحده اخرى، فخليت هذيك لابوسيت ولات مسكينه كتعيا، حيت صراحه داك لابوسيت من ولدي نفس لا مارك، هاد لا مارك هادي نفس لا مارك. صراحه مسكينه ضربات، ما خلات تركيا، ما خلات الاسبان، ما خلات المغرب، ما خلات البرتغال، ما خلات فرنسا، ضربات فريمون داك لابوسيت ديال ولدي، ضربات مسكينه حتى قالت كيتي. وكانت مازال مزيانه وخليتها لبنتي. بنتي كنت شريت لها غير السياج الترونزات وصافي. فعيات. فداك المره قبل هاد الكونفينمون مشيت لاوشون، لقيتهم دايرين بروموسيون، كانت كدير بشي 120 اورو شي 120 اورو، قولوا 1200 درهم. فخديتها ب 60 اورو، كانت بروموسيون وخديتها ب 60 اورو. وكيف خديتها جلست خرجنا مور ما شريتها جوج ديال الخطرات. من بعد وقع هادشي ديال الفيروس الكورونا وديك الشيء، صافي خبعتها لتحت في البوكس. ومن داك الساعه ديما كتبكي لي عليها، بوسيت بوسيت بوسيت. اليوم دارت فضيحه على البوسيت. وكنت كنهضر مع اختي، ولدي كان عنده لو كور مع لا ميتريس ديالو في البيت، وبقات تبكي تبكي تبكي. وكنت مع اختي في الواتساب، قالت لي اختي خليها قدامي في الواتساب انا كنلهيها، هبطي نتيا للبوكس دغيا طلعي الكروسه طلعي. داكشي اللي درت، خليتها مع اختي لهياها في الواتساب، كتهضر معاها وهذه عزيز عليها الجموع، وبقات كتهضر معاها في الواتساب. هبطت بالزربه، طلعت لابوسيت وطلعت. المهم خليتها مع اختي وهبطت طلعت ليها الكروسه. ودابا كنبغي نجمعها، اصلا ضيق كنبغي نجمعها، كتقول لك لا والو خلي لي الكروسه ديالي تما، وراني مخليها هنايا. دابا الكبيدات غادي نحبس التصوير هنا، وغنتلاقاو غدا في الصباح ان شاء الله باذن الله. يلا الكبيدات خليكم معايا ونتلاقاو. صباح النور الكبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير. المهم اختكم يلا فاقت، كنت في وعنيه مازالين منفوخين. المهم مني كنسمع الغوت في الزنقه حنا مغاربه كنسمعوا الغوت، خاصنا نمشي نطلو.
المهم الكبيدات، البارح شديت معكم خليت لكم الفيديو في السحور. المهم نعست، بقيت خدمت واحد شويه في الفيديو، ولكن مازال ما كملتوش صراحه، ما قديتش نكمل، مازال ما كملتوش بالمونتاج. فنعست، كنت جالسه في بلاصتي البارح، المهم حتى شي 6 الصباح وقيله 6 الصباح وانا مازال خدامه في هذا في المونتاج. ما كملتوش وسميتو، حبست صافي كلشي وعيت ونعست. المهم دابا غادي نمشي، كنهز من هنا نحط من هنا. شوفوا الروينه اللي عندي في هذا المجر، خاص ديال المكياج خاصو كامل يتستف، كله خصني نستفوه. وهذا عاوتاني من التحت حتى هو، هذا فيه غير السوايع والنضاضر وداك الشيء، هذا كله فيه غير نضاضر. ولو كاينين شي بارفانات بالكوفخي اللي ما كنستعملهمش دائما، دايرهم فيه وخاصني نستف هذا الشيء. فريمون راني عكزانه باش نصوب هذه المجوره. المهم دابا اول حاجه غادي نمشي نغسل وجهي هو الاول، عندكم معايا الحمام، نغسل وجهي هو الاول، وهذاك الساعه ولا نقاد هذا البيت بعدا عاد نمشي نغسل وجهي، عاين نقاد بعدا البيت ونمشي نغسل وجهي. دابا الكبيدات غادي نغسل وجهي باش نفيق واحد شويه، حيت راني منكذبش عليكم راني مسخسخه، فيا الناس ومازال فيا الناس وعيانه. المهم نهديو شويه الحاله. المهم وجهي البنات راكم شفتوا بهاد البرودوي باش كنغسلو، وكناخذ البنات من هذا كنرشو على وجهي باش كنحيدو داك الماء ديال الكالكير وصافي، وكنولي نعاود نمسحو في البلاصه. فوالا دابا جا وقت لا روتين ديالي اللي كندير في النهار، وهما هادو البنات. راني ديجا شاركتهم معكم في انستغرام. هاد لي برودوي هادو من لا غام ديال من لي برودوي ديال مولر، ديك الماركه الالمانيه. هادو كيقادوا ليكسيد سيبوم في الوجه فريمون البنات. شحال هادي كنت كنفيق، ملي كنفيق من النعاس كنلقى هاد سورتو هاد لابارتي هادي عندي ميدمه. مع هاد البرودوي هادو وليت كنفيق عندي البلاصه ملسه، ما ميدماش فريمون، ما ميدماش هاد لي زونطي هادو ما ميدمينش عندي. فريمون كتقاد ليكسيد سيبوم في الوجه، وهادو هما اللي كنستعمل. وخساره قربوا يتسالاو ليا البنات. وفاش كنت جبت معايا غير وليت شريت لاكام ديال الليل، ولكن ديال النهار ما شريتهاش. عرفتي وندمت علاش ما شريتهاش. يا ربي تحيد هاد كورونا غادي نولي نمشي باش غادي نولي ناخذهم هادو ديال الافوكا ولا لويفيغا، فريمون مزيونين البنات. راني ديجا فسرت عليهم كلشي في واحد البوست في انستغرام. خلاص هذا عندي واحد السيروم، هذا كونتور دي زيو، هذا فيه لا كافيين، فيه 5% ديال لا كافيين، مزيون حتى هو. هذا راه شحال هادي هو عندي مازال ما تسالاش، عرفتوا راه دابا وقيله شي 6 شهور ولا 7 شهور وهو عندي. فريمون القرعه كدوز، يعني كديري غير شويه من تحت عينيك بحال هكا. عاد راني درت بزاف هنايا. وانا هاد السيروم كنت كنديرو حتى في وجهي، ماشي غير في من تحت عيني، حتى في وجهي كنديرو، حيت فيه لا كافيين ولا كافيين مزيانه للبشره. فكنديرو في وجهي كامل وكنديرو في عيني. عاد كنولي نعاود ندير لي كريم ديالي اللي انا مولفه كندير. فوالا دابا جا وقت السيروم. هذا السيروم اللي كندير تيغا ناتشورال. فريمون البنات هاد لاكام والله حتى غزاله. الا عندكم فريمون لا بوسيبيليتي تاخذوها، غير خذوها البنات. الا عندكم البشره ميكست او البشره مختلطه بحالي، غير خذوها.
من البشره هذه نقول لكم واش مكتوب هنايا بالفرنسي؟ لا مكتوب غير كريم هيدغاتونت ابليكي لو ماتان اي لو سوار. هادو تقدروا ديروه حتى بالليل، ولكن انا كنديرو في النهار، ما كنديروش في الليل حيت كندير لاكا من الاخرى ديال الليل. المهم كيقاد فريمون كيقاد ليكسيت سيبوم اللي في الوجه، داك الافرازات الدهنيه ديال الوجه، وكي ادغاتي. الوغ بور ليدغاتاسيون البنات ما نقولش لكم باش ما تقولوش راه هادي نابورت كوا. والله يا البنات الادغاتاسيون غزاله. سي فري فاش يلا خديته النهار الاول فاش جربته ما عجبنيش هاد السيروم. تعقلوا في واحد الفيديو راني كنت حطيته ملي كنت في المانيا، قلت لكم مشيت ناخذ هادوك لي زامبول من هاد لا مارك هادي، وقلت لكم هاد السيروم هذا ما عجبنيش، خاصني ناخذ بوحديتو ما عجبنيش، خاصني ناخذ له شي كريم. قلت لكم مع المده نجربو عاد نرد عليكم. وسيتي هاد السيروم هذا اللي كان ما عجبنيش النهار الاول فاش درتو، ما عجبنيش على وجهي، خلى لي وجهي مجبد فريمون. ها كتشوفوا دابا وجهي مجبد فريمون مجبد، بحال الا شاده شي حاجه من هنايا ودايره لوجهي بحال هكا، وجهي فريمون مجبد ما عجبنيش. مي فاش سمحوا لي، مي فاش مشيت خديت لا كريم ديالو وليت كنديرو هو وندير من بعد لا كريم، عجبني فريمون يا غيان ادي على البنات. دابا غادي ناخذ شنو حبيبه نحلها لك. واخا نحلها نحلها. شوف درت لا كريم. الوغ دابا جا وقت ليكران. بصراحه كل مره شنو كندير، عندي هذا ديال فيشي اس بي اف 50، هذا ماشي تانتي، وعندي هذا حتى هو ديال فيشي اس بي اف 50، هذا اونتي تاش سوان اونتي تاش تانتي 3 en 1. هذا كي اونيفي كي كوريجي لابو. فالصراحه كل مره شنو كندير، مره كندير هذا مره كندير هذا، كيعجبوني سيرتو هذا بعدا بالضبط في الصيف في البحر لا بيسين، وهذا كيحمقني. هذا علاش راه البنات راه شحال مره دويت لكم عليه. الناس اللي عندهم البشره مختلطه العاديه والمختلطه ننصحكم بهذا. بزاف اللي جربت وما عجبونيش الصراحه، ما عجبونيش، ولكن هذا دابا طلع في شي 3 سنين وقيله وانا كنديرو. عندك هذا وعندك اورياج حتى هو زوين، كنت كنستعملو وليت كنشريه، وكنت شريتو ديجا لختي ديتو لها. فريمون زوين بزاف هذا واورياج غزالين وكثر شي هذا انا كيعجبني كيحمقني. هذا ما كيخليلكش داك لو فيلم كغا على الوجه ديالك. اليوم غادي ندير هذا نديرو طانطيم حيت كنشوف شويه وجهي، المهم نفيق واحد شويه وصافي، غير شويه هي شويه. فاصون ملي كتايطاليه هذا شنو لاحظت فيه واحد الحاجه، عرفتي هذه واحد السيمانه قلت راه خاصني نقولها للبنات على هذا. هذه واحد السيمانه كنت درتو وقلت خاصني نقولها للبنات. عرفتوا البنات هذا ملي كديريه هادشي شنو لاحظت فيه، وماشي مره ماشي جوج، فاش كديري على وجهك كيجيك وجهك مقبص، ما كيعجبكش في الدقه الاولى فاش كديريه. كدوز واحد 30 دقيقه بحال هادوك لي سيبوم ديالك والبشره ديالك كتخلط مع هاد اللون هذا، عرفتي كيولي كيعطي واحد اللون اللي زوين مزيون فريمون زوين. خاصكم تجربوه هذا حتى هو طانطي، خاصكم تجربوه. ما عرفت شنو كنت كنقول لكم البنات ونسيت. شفتوا فيه الزيت، شفتوا فيه الزيت زعما الي ادغاطون، عرفتي لواحد الدرجه ما تخيلوهاش، زوين بزاف البنات. انا عندك هادو ديال فيشي فريمون كيعجبوني، وما غاديش نبدلهم الصراحه، ما غاديش نبدلهم. قلت لكم البنات كنت كندوي لكم على الاخر، ما كيخليش داك، عرفتو ملي كديري شي ايكرون كدوز واحد شويه كتلقيه هنايا كيبري وهنا كيبري، وانا كنكره داك الوجه هكا، كندوي على وجهي كنكرهو، نشوف هنايا كيبري وهنا كيبري وهنا كيبري. فاي ايكرون كنت كنديرو كيبقى كيبين ليا لي زونتي كيبريو، مع هذا ابدا ما كيبانوش ليا داك لي زونتي كيبريو. فالبنات اللي عندكم بشره عاديه ومختلطه نورمال ان ميكس، ننصحكم به البنات، جربوه وغادي تشوفوا بعينيكم. المهم شفتوا ملي كدهني في الدقه الاولى كيبان لك وجهك مقباص، ما كيعجبكش. انا براسي في الاول ما كانش يعجبني، ولكن حيت ما كنديروش دائما يعني كل نهار كندير هذا، ولكن هذا ما كنديروش زعما كل نهار.
وصافي الكبيدات. المهم غادي ناخذ هاد الماسكارا هادي كنديرها الحجباني والشفراني، ولكن صراحه غاليه الصراحه، زعما ماشي رخيصه. وشحال هادي ولا كنديرها ما يبين لي لا فرق ولا حتى شي حاجه، ما عجبتنيش، ما نصحكمش بها. وحده اخرى اللي كنت عندي كانت زوينه، ما بقيتش عاقله على سميتها. المهم هذه كنشط بها هكا حجباني، وكنديرها اكثر شي هاد لابغوس هادي ما كنحملش لي بغوس هكا. كون هي كانت عندها شي بغوس وحده اخرى كراني نقدر نستعملها كل نهار، او يمكن ما بانليش لا ديفيرونس حيت ما كنديرهاش كل نهار. المهم ملي كترشق لي عليها ولا الا قشعتها قدامي في هاد البانيه راه كنهزها نديرها. اكثر شي كنمشط بها الاغلبيه حجباني باش كيبقاو واقفين. دابا اصلا مع هذا الكونفينمون ما يمكنليش نمشي ندير لا غوتوش، وها نتوما شفتوا لا غوتوش البنات بدات كتحيد، البيغمونطاسيون بدا كيتحيد، وناري ما نقدرش نبقى بلا حجبان. زعما راه عندي الحجبان ماشي ما عنديش، ولكن كيعجبوني مقادين مرسومين وهذا. المهم قولوا لي الا بغيتوا البنات نشارك معكم لا طانتور ديال لي سورسيل، حيت كنفكر نديرها مع دابا بدات لا بيغمونطاسيون كتمشي ليا. الا بغيتوا قولوها لي في التعليقات نوريكم كيفاش تصبغوا حجبانكم وديروا لهم فورمه زوينه ومقادين كيبانوا بحال دايرين الميكرو بلاندينغ، ولا بحال دايرين السيمي بيغمونطاسيون، ولا بحال دايرين سيمي بيرمانون. قولوا لي في التعليقات ونشاركها معكم على الراس والعين. نديرها حيت اصلا باغا نديرها انا. فالمهم هذه هي لوكازيون. وحتى الصباغه ديال الشفران اللي كتكون كحله وكيبينوا لك الشفران كحل، فإلا بغيتوا نشارك معكم هذا الفيديو قولوها لي في التعليقات، غادي يكون فيديو خاص بالصباغه ديال الشفران والصباغه ديال الحجبان. المهم قولوا لي هادشي في الفيديو ونشاركوا معكم الكبيدات على الراس والعين. ماشي في الفيديو، في التعليقات زعما. فوالا الكبيدات. المهم شفتوا بشويه بشويه اللون كيندمج مع البشره ديالك وكيعطي واحد اللوين زوين، كيعطيك واحد لو اللي هو فري وناتورال وفايق. شفتوا وجهي قبيله وجهي دابا. صافي الكبيدات، هذا هو الروتين ديالي الصباحي. مني كنفيق من النعاس اول حاجه كندير هي هذه، كنجمع البيت، كنصلي بعدا هو الاول، كنجي كنغسل وجهي، كندير ما روتين، كندير مي كريم وكنكون واجده. دابا غادي نمشي نحيد عليا هاد البيجامه، غادي نلبس شي حاجه ديال الدار، وغادي نمشي داك الساعه نقاد الصالون، نتكلف بنتي، نوجد لها الماكله. اصلا يلاه شربات الحليب دابا ما فيهاش الجوع. المهم ها نتوما معايا نزيد نصور معكم واحد شويه ومن بعد نشد الفيديو. بقاو معايا الكبيدات. كبيدات، ها انا رجعت. المهم من بعد ما لبست لبنتي، قديت لها وكلت لها، دابا راني جالسه كنمشط لها الشعير، كنقد ليها السالف اختي، السالف. المهم هي عاجبها الحال، كيعجبها الحال ملي كنبقى نمشط لها ونقاد لها. وفيت هي راه بحال شي مونيكا، بحال باربي ديالي. فاش كنبقى نلبس لها ونقاد ليها ونقاد لها شعرها ونخرج لها الكسيوات ونلبس لها، كيعجبها الحال. كتبقى تبوزا كيعجبها الحال. شوفوا كي كتبقى دير لي زعما، او كتقول لي اجي خذ لي التصاور، انا كنبقى معاها في دابا شتا البنات والله عادم كل نهار ملي كنكون كنلبس لبنتي وكنمشط لها، راه عندنا واحد الساعه انا وياها غير في هذا الشيء، نتقادو ونلبسو ونتصورو ونمشطو. هذا عندنا ساعه فريمون كتضيع، ماشي كتضيع بالعكس، واحد لو مومون لي انوبليا بصراحه ما كيتعوضش. كنبقاو نتقادو وتلبس وتصور ودير ليا في البوزات، وكتجلس زعما كوم غروند في زعما البوش با وجالسه الرجل على الرجل. خاصكم تشوفوا شي نهار، خاصني ندير لكم شي فيديو على هادشي، غتشوفوا تموتوا غير بالضحك. دابا شافتني انا دايره البوماليف، قالت لي جيبي لي حتى انا ندير البوماليف، وهي شوفوا كي جالسه دابا زعما ترونكيل، وانا جالسه كندهن ليها البوماليف. هادو سي لي بوماليف ديالها، عرفتي داك البوماليف البنات اللي كيكونوا ديال سوريز كوكا فونطا وهذا هكاك. وصافي الكبيدات. المهم هذا هو دوزت معكم من السحور حتى لدابا، حتى لغد ليه. نتمنى الكبيدات الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، نتمنى تكونوا دوزتوا معايا وقيت زوين. وما تنساوش الكبيدات تدعموا لي القناه وتخليوا لي لايك، وكنبوسكم بزاف وكنقول لكم سلامه.